خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله जिंदाबाद नौकर एडा सोना कुरान पढ़ देन क्या बात है वाह वाह مرج البحرين يلتقيان سبحان الله بينهما برزخ لا يبغيان وبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم ले आए फरमान भाई आप ले आए आप भी उठे नहीं